في لحظة واحدة قرار بسيط أو إهمال صغير كفيل يدمر مبنى بالكامل، يغرق بيت في ثواني، أو يخلي عرض جوي ينتهي بكارثة. اللي هتشوفوه دلوقتي كوارث حقيقية اتصورت بالكاميرا قبل وقوع الكارثة بثواني. الفيديو ده انتشر على مواقع التواصل من كام سنة، وبيوثق حادث خطير حصل في مصر، تحديدا في مدينة أسيوط، وبيظهر فيه راجل واقف في بلكونته قرر يعمل تعديل بسيط من وجهة نظره، وشال عمود أساسي من هيكل المبنى علشان يوسع البلكونة شوية. القرار كان شكله عادي، لكن اللي حصل بعدها كان كارثي. في ثواني البلكونة بدأت تنهار، والمبنى كله فقد توازنه وانهار بالكامل وسط خوف شديد للسكان. رغم خطورة الحادث ما صدرتش أي بيانات رسمية وقتها بتؤكد وجود وفيات نتيجة الانهيار. والسؤال اللي لحد دلوقتي مطروح، هل الخطأ كان من الشخص نفسه ولا المبنى من الأساس كان ضعيف؟ نروح للصين. بعد عاصفة ثلجية كبيرة 3 ستات قاعدين تحت سقف باين عليه ثابت، لكن وزن التلج كان أكتر بكتير من اللي السقف متصمم يستحمله، وفي لحظة مرعبة السقف بدأ يهبط وبعدها انهار بالكامل. لكن بقدرة ربنا خلاهم يطلعوا سالمين في آخر ثانية. كاميرات المراقبة سجلت لحظة مرعبة أثناء إعصار في ولاية نيوجيرسي الأمريكية في كابو بيت، والمية بتدخل بسرعة غير طبيعية، وفجأة ضغط المية يكسر الحيط. المكان كله غرق في ثواني. الراجل قدر يهرب قبل ما المية تبلعه. ثواني قليلة كانت كفيلة تغير النهاية بالكامل. في ثانية واحدة تجربة عادية اتقلبت لكارثة. الفنيين كانوا بيعملوا اختبار لقاطع الكهرباء العالي، وفجأة القاطع انفجر. الكهرباء مش لعب، ممكن تسبب إصابات وحروق قتلة في لحظة. علشان كده كل الاختبارات دي لازم تتم بحذر شديد. وهنا نروح من شخص شغال لشباب مراهقين في حالة تهور، وتجربة خطيرة جنب فرن خشب. علبة سبراي انفجرت فجأة في وشهم. Gut, dass niemand weiß. Silikonspray. Dose wird so heiß. Hey, Junge. Das war's. Das war erst die Ruhe vor dem Sturm. Du Scheiße. الضحك اتحول لصدمة، ولو الانفجار كان أقرب شوية كانت النتيجة هتبقى مختلفة تماما. في عرض جوي بميشيغان طائرة قديمة بتعمل مرور عادي فوق بحيرة، كل حاجة كانت ماشية طبيعي لحد ما المحرك اتعطل. الطيارين قفزوا في آخر لحظة، والطيارة من غير تحكم سقطت على سيارات كانت فاضية. That shit just crashed. Holy fuck. You see the plane still? Oh! Oh my god! Oh! النجاة هنا كان معجزة إلهية. وهنا أرجع وأقول لك قبل ما الفيديو يخلص، اللي انتوا شفتوه ده مش حوادث عشوائية، دي نتيجة إهمال أو تهور أو تجاهل لقواعد الأمان. وربنا سبحانه وتعالى قال:
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. خلي بالك، قرار واحد ممكن يفرق بين الحياة والموت. وطبعا هنا نكون وصلنا لآخر الفيديو، فانت لو لسه معايا لحد هنا فانت شخص مهتم. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وانت مهتم، واشوفكوا الفيديو الجاي ان شاء الله، وسلام.